عندي 20 سنة. أنا في البداية خالص يوم 25 يناير 2011 ما كنتش متضامن خالص مع الثورة، لحد يوم 28 يناير لما سمعت إن صديقي مات. فده كانت بدايتي مع نزولي التحرير ونزولي تضامن مع الثوار. نزلت في اليوم ده وكملت وفضلت متضامن لحد النهارده. بس شهر 5 2012 ده اليوم اللي أنا نزلت فيه علشان أتضامن مع المحامي المصري أحمد الجزاوي اللي اعتقل في السعودية. نزلنا الأول يوم عدى طبيعي، تاني يوم وثالث يوم ورابع يوم، خامس يوم رحت فيه بدري شوية عشان استنى المسيرة. فوصلت اتمسكت هناك. المسيرة كانت فين؟ المسيرة عند السفارة السعودية، كانت جاية من وزارة الخارجية لحد السفارة السعودية. فأنا كنت واقف، كان يعني ما كنتش جمعت كتير، تسع شباب كان ضمنهم 5 بنات، فما كانش هيبقى لينا اي فعاليه. بس احنا قلنا برضو نقف نرفع البنرات بتاعتنا والبوسترات بتاعتنا عقبال ما المسيره ما تيجي. هدفنا بهدوء ورفعنا. كنا واقفين في الجزيره الوسطى، ما تعديناش حدودنا. مره واحده لقيت الضابط بيشتمني، فالطبيعي اللي انا ما كانش هينفع ارد عليه. قلت له على راسي شكرا. لقيته هو جاي بيمسك فيا هو و5 ضباط تانيين، وكان اللي مسكوني كان شرطه عسكريه، كانوا جيش. اتمسكت، دخلت جوه في السفاره. دول اللي كانوا بيأمنوا السفاره السعوديه. تم الاعتداء عليا جوه بأسوأ الاساليب. طبعا لما اصحابي وصلوا قالوا لهم اهتفوا الجيش والشعب ايد واحده، واحنا نخرج لكم صاحبكم. طبعا انا في الوقت ده اصلا كنت مشيت اصلا من السفاره. طلع معايا اكتر من ضابط رتبه كبيره. طلعت ورحت، ما كنت مش عارف، انا فضلوا ماشيين بيا في الشارع بتاع 4 ساعات عشان ما اعرفش الطريق. وصلت مش اسم شرطه، انا وصلت المركز ده انا قعدت فيه 2 ساعة بالظبط. كان في الوقت ده بيلعبوا باعصابي لحد ما جالي انهيار عصبي. يعني ازاي بيلعبوا باعصابي؟ يلعبوا باعصابي، يقولوا لي انت خلاص كده، انت مش هتشوف الشارع تاني، انت هتبقى زي احمد الجزاوي، انت ايه اللي نزلك انت. وكانوا يعني هم كانوا مرتبين اصلا للحركه دي. قالوا لي انت ما عندكش غير امك واخواتك البنات الاثنين، ووالدك مسافر، وما لكمش حد في السعوديه، ما لكمش حد في مصر. انا والدتي سعوديه، مع ذلك انا نزلت اتضامنت مع المحامي المصري احمد الجزاوي، لان انا عشت في السعوديه فتره وعارف السلطات السعوديه بتتعامل مع المصريين ازاي. احنا مالناش كرامه لا جوه بلدنا ولا بره بلدنا، فده الطبيعي. عشت 10 سنين هناك، 10 سنين كاملين، وشفت كل الوساخه اللي بيحصل فيها هناك. وعارف انا خالي عميد شرطه في السعوديه، وعارف هو بيتعامل مع الناس دي ازاي، وبيتعامل معاهم باسوأ الاساليب. ومع ذلك انا برضو مصري، ابويا مصري. ايوه اتولدت في السعوديه بس عشت في مصر. ايوه انا من اصول فلسطينيه بس عشت في مصر. يعني انا بعشق ترابها. بس بعد كده ودوني مشيت من المركز ورحت معسكر جيش. قبل ما انزل من المركز، انا الشرطه العسكريه استلمتني، والضابط كان بيقول لهم اسحلوه. فبيقولوا له يا باشا مش راضي يتسحل. فانا ضحكت، فقال لي انا يا امك هسحلك. راح مقلعني هدومي كامله وكلبشني خلفي وغمالي عيني وكلبشني من رجلي، وقال لي انزل السلالم وروح لحد الجيم. فانا اصلا لا شايف ولا عارف امشي ولا عارف اعمل اي حاجه. فالعساكر شالوني ومشوا بيا في الشارع علشان الناس كلها تتفرج عليا، وكانوا بيقولوا ده واحد حرامي وبلطجي، فعشان كده ماسكينه. ودوني على السجن الحربي، اتسحلت هناك. والجيش يعني عمل معايا عمل معاك ايه يعني انا قعدت 3 ايام. ال3 ايام دول كانوا بيخرجوني الساعه 6 الصبح، ميه وجلد، وسابوا لي اثر في جسمي لحد دلوقتي. بعد كده رحلت على سين 28، تم التحقيق معايا واخلى سبيلي بكفاله. طبعا انا مش اخلى سبيلي عشان يشوفوني انا هترد وخلاص، علشان القضيه مثلا تطلع مع ايقاف التنفيذ. بس انا على مبدئي انا نزلت من سين 28، رحت وزاره الدفاع، نظام وزاره الدفاع على طول. حتى ما رحتش بيت علشان اغير هدومي او اعمل اي حاجه، مع اني كنت خارج متبهدل وخارج هدومي كلها متقطعه وجسمي كله باين. وهناك غيرت وكل حاجه. بعد احداث وزاره الدفاع رحت الجلسه بتاعتي، اتحكم عليا ب6 شهور. وده مش يعني القاضي مش هو اللي اداني 6 شهور. انا اتعرضت على مجموعه من الرتب الكبيره علشان يقولوا انا هاخد كام قد ايه. اتحكمت عسكري؟
انا اتحكمت محاكمه عسكريه، اخدت ال6 شهور وكلبشت. رحت فوقتها رحت ودوني سجن الاستئناف. قعدت في سجن الاستئناف. عملوا فيك وانت داخل 18 يوم في سجن الاستئناف. انا ما حصلش فيا حاجه كتير، لان انا كنت اعرف زي ما احنا لينا يعني في مصر، زي ما احنا برضو موضوع الواسطه والشغل ده. فانا كان ليا صديق ليا من زمان ضابط شرطه، هو كان خطيب اختي. ده اللي خلى الضابط يقعدني في زنزانه لوحدي مع شباب نظيفه. قعدت فيها 18 يوم، وبعد كده اترحلت على سجن واحد وادي نطرون. اترحلت لسجن واحد وادي نطرون بعد ما لفيت. ودوني كل مره كنت بنزل سجن. رحت العقرب، رحت العقرب، ورحت سجن 2 وادي نطرون، ورحت الفيوم، ورحت اسمه سجن مش الحضره، سجن اللي في اسكندريه بتاع برج العرب. في الفترة دي في أي اعتداء حصل عليك تاني؟ في الفترة دي أنا كنت بنزل كل سجن بدخل جوه، بيتعمل في حاجة اسمها الدخلة دي أنا بقلع هدومي كاملة وبتضرب وبزحف وبيتم انتهاكي. انتهاكك في انتهاك جنسي ولا؟ انتهاك إنساني. بعد كده رحت سجن واحد وادي نطرون. فأنا دخلت كنت معتقد إن أنا يعني الضابط بيكلمني بيقول لي خد يا ابني انت جاي في ايه؟ قلت له حضرتك انا جاي في مظاهرات. فقال لي طب انت تبع اي حركه؟ فقلت له انا تبع حركه 6 ابريل. انا فاكر ان انا لما اقول له كده هيتعاطف معايا، لان هو كان عقيد، كان راجل كبير، فهيفتكرني زي ابنه او اي حاجه زي كده. احنا كتير معرضين للكلام ده. فلقيته طب اركني، لا انت على جنب، اقلع هدومك. الارض كانت كلها الارض يعني اللي احنا بنزحف عليها كانت مستطيله. الكل كان بيزحف، الارض مستطيله، الكل كان بيزحف بالعرض. انا الوحيد اللي زحفت بالطول، وانا الوحيد اللي قلعت هدومي كامله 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 كامله، وانا الوحيد. انا زحفت، الارض كان فيها حصر، كان فيها براز. زحفت وانضربت وتم انتهاكي تم انتهاكي بطريقه عماد الكبير. طريقه عماد الكبير اللي مش عارف اقولها، بس هي انتهاك جنسي يعني؟ انتهاك جنسي. وطبعا كان في الفتره بتاعت ال6 شهور دول كان فيهم كهرباء. ده كان عليه الداخليه مش جيش؟ ده كان من الداخليه. كان فيهم كهرباء، وكان فيهم ميه، وكان فيهم جلد، وكان فيهم سحل، وكان فيهم اللي انا بكلبش خلفي وبكلبش. يعني انا في مره من المرات نزلت في وقفه اهل المساجين قدام ماسبيرو. الضابط نزلني قال لي انت هديه اهديناها للملك السعوديه. قال لك ايه؟ انت هديه اهديناها للملك السعوديه. يعني ايه؟ عشان ما فيش حد غيري يتمسك في احداث السفاره السعوديه في قضيه احمد الجزاوي وغيري. فقال لي انت هديه اهديناها للملك السعوديه، انت كنت بتشتمه واحنا الراجل ده ما عملناش حاجه. الراجل ده جميل يعني، جميله فوق دماغنا. الراجل ده جميله فوق دماغنا. يعني هو بالنسبه له عنده ملك السعوديه افضل مليون مره من كرامه البني ادم المصري. ده طبيعي. فما اتكلمتش، بس في كلمه واحده قلتها لهم. قلت لهم انتوا كرامتكم خلاص ما بقتش زي اول، انتوا هيبتكم راحت. انا دلوقتي ما بقتش خايف منك زي ما انا كنت بخاف منك في الاول. انا قدرت وشميت الحريه ومسكت الحريه بايدي، عمري ما هقدر اتنازل عنها. كلبشني في الحديد وكهربني، من كتر الكهرباء انا اغمى عليا، وهو بيكهربني. حتى وانا اغمى عليا بيكهربني برضه. دماغي نزلت على كتفه واتكهرب معايا. راح منزلني قعدني في الارض وداس على وشي بجزمته، وفوقوني وضربوني. ضربت على رجلي 70 ضربه بشومه. رجلي ورمت، وقفوني في سبيرتو، رجلي طلعت دخان بجد. بعد كده جابوا الجردل وعاء فيه براز، فيه عسل، فيه حشرات. ادهن جسمي بيه كله، وكلبشت خلفي وكلبشني من رجلي، وعلقني في اوضه زنزانه متر ونص في متر ونص 3 ايام من غير اكل من غير شرب. كل اللي كان بيحصل فيا اللي انا كان كل يوم بيخش بيضربني، بنضرب وبتجلد وبتكهرب في ال3 ايام دول. وبعد كده بطلع على العنبر بتاعي. كان في كل مره نفس اللي بيحصل ده معايا. في اخر مره انضربت فيها، ودي كانت شهر 5، يعني الشهر الخامس ليا.
انضربت فيها، دي كانت اخر حاجه ليا. انضربت فيها لدرجه ان انا بالفعل كان حسيت ان في كسر في رجلي، وكان رقبتي ما كنتش بقدر اتحرك خالص. وكان في الوقت ده كانت والدتي جايه لي في زياره وما قالوا لها ابنك ناس ظروف فما ينفعش ان انت تحضري، علشان هم ما كانوش قادرين ينزلوني باللي كان فيا. كان جسمي كان كله ازرق، وكان وشي ضايع، وكانوا بيسيبوا عليا كلاب ملثمه. الكلاب ما كانتش موجوده، ما كانش فيه كلاب في السجن، بس كان فيه لما مصلحه السجون جت تفتش السجن، كان فيه ضابط طلع قال لي انت خالد مقداد، ده انت اشهر من النار على العالم. راح جايبني، راح مقعدني تحت وكلبشني وضربني وسايب عليا كلب ملثم. الكلب ما عضنيش ولا حاجه، بس اتخربشت منه وانضربت منه. بعد كل مرة كان بيتم الاعتداء عليك فيها، كان بيتم عرضك على طبيب سجن او اي حاجة؟ وكنت باخد الحقنة دي انا معرفش ايه هي، بس الحقنة دي كانت 4 مللي. كان لون المادة اللي فيها لونها اسود. كان المادة دي بتخلي جسمي يتكسر لمدة 4 أو 5 ايام، وبعد كده في اليوم السابع مثلا كنت بلاقي جسمي حتى الجروح اللي فيه كانت بتلم بسرعة. وكان كل مرة بتعمل لي تقرير طبي كان بيظهر فيه الانتهاكات اللي كانت بتحصل فيا، والضرب اللي كان والاعتداءات اللي كانت بتتم عليا. في كل مرة كان التقرير ده بيتاخد وبيتلغي وبيتعمل لي تقرير لم يحدث به أي إصابة، وكان بيتعرض. مفيش غير ضابط واحد اللي عمل لي التقرير وطلع التقرير صح، والضابط ده اتشال من السجن. كان اسمه ايه الضابط ده؟ الضابط ده كان ضابط دكتور، انا مش عارف اسمه بصراحه. هو انا عارف كل الضباط اللي اتعاملوا معايا. كان مأمور السجن اولهم طبعا، كان اسمه انا نسيت اسمه. مأمور السجن بس انا هقول على اساميهم عقبال ما افتكر اسمه. كان اسمه جمال الدين النجدي. مأمور السجن كان اسمه جمال الدين النجدي. الضابط الثاني نقيب كان اسمه احمد محمد حافظ. الضابط الثاني كان انا مش عارف اسمه كله، بس كل اللي انا اعرف اسمه هو مقدم واسمه صبري بيه. النقيب اسلام. طبعا مجموعه من المخرجين. ده كانوا في سجن ايه؟ سجن واحد وادي نطرون. كنت انا في عنبر جيم. كان كل اللي بيحصل فيها كان بيبقى في عنبر جيم، وكان في كتير قوي من بينزلوا مساجين علشان يهددوهم. انتوا لو شهدتوا ان خالد حصل فيه اي حاجه احنا هنوديكم في 60 ده. مش هتشوفوا الشارع. التعامل ده كان بيتم معاك انت بس يا خالد ولا مع باقي المساجين؟ التعامل ده ما كانش بيتعامل معايا، ما كانش الانتهاكات والضرب وي ما كانش بيحصل في اي حد غيري، علشان انا الوحيد اللي جاي في السياسه. حتى اللي جايين في اكل وفي مخدرات وفي اغتصاب وفي سرقه وفي كانوا الضباط بيخافوا منهم. هو جاي بيتعامل معاك عشان نازل عشان جاي سياسه، ولا عشان انت كنت نازل ضد إدانة مصري او معاملته معامله غير ادميه في السعوديه؟ الاثنين قالوا لي يا احمد الجزاوي ده واحد متاجر مخدرات، انت ازاي تنزل له؟ اديك رحت في 60 ده ومش هتشوف الشارع تاني. وهددوني اللي هم هيخطفوا اختي وهيخطفوا اخواتي البنات الاثنين، وهيتم انتهاكهم وهيعذبوهم. وهددوني ان انت بعد كده انت مش هتتاخد او مش هتعمل لك قضيه، انت بعد كده هتتاخد زي الكلب، هتترمي في معتقل، هتنضرب لحد ما تموت، ومحدش هيعرف لك طريق بره. عذبت لك زي الكلب. الكلام ده كله مع ذلك انا لما خرجت انا ما خفتش وقلت الكلام ده. ولحد دلوقتي اختي الكبيره مع ان اختي الكبيره ملهاش في المظاهرات، بس بيجي لها اتصالات من ارقام مجهوله بيقولوا لها خلي اخوك يتلم علشان ما يموتش. الكلام ده اللي انت بتتكلم المفروض في عهد رئيس جديد، رئيس منتخب. وكان معايا كان معايا واحد اخواني كان جاي في تشكيل 500 فرد وتسليحهم لاقتحام وزاره الدفاع في شهر تقريبا 23/6. محمد موسى مسك 23/6 ولا 7 23/7 كان جاي، كان واخد 7 أو 8 سنين. الراجل ده مشي افرج عنه من باب السجن. عفو رئاسي كان جاي من سلطات عليا. وانت؟ وانا ما انت قعدت قد ايه جوه السجن؟ انا قعدت 6 شهور. هم مش 180، هم 190 يوم، لان انا خلاص. بعد كده انا كنت بكتب ورق وكنت بخرجه بطريقه غير يعني طريقه مش كويسه، بس عشان اقدر اخرجه. كنت بديه لامي بطريقه برضو غير كويسه علشان اقدر اخرجه. بعد كده
عملت مع والدتي عملت قواضي، يعني رفعت قضايا في عند النائب العام، وراحت كلمت وراحت باب المظالم وقعدت مع محمد مرسي عشان يشوفوا موضوعي، ومع ذلك مفيش اي حاجه نفعت. وبرده كان بيتم انتهاكي، كنت دايما كل ينزلوني ويتم الاعتداء عليا علشان اتنازل، وما تنازلتش غير اخر مره. تم الاعتداء عليا باسلوب غير انساني جدا، تم الاعتداء عليا انسان بطريقه غير طبيعيه لحد ما اغمى عليا وبصموني. مين اللي كان بيعتدي عليك جنسيا؟ المساجين ولا العساكر؟ ومش العساكر، الضباط. طب ممكن تقول اسمائهم؟ لا. احمد محمد حافظ وصبري وجمال الدين الندي مأمور السجن. مأمور السجن كان بيعتدي؟ مأمور السجن بنفسه. سجن واحد وادي النطرون عنبر جيم. بعد كده في اخر خلاص انا عملت اكتر من بلاغ، سابوني خالص. ده بعد ما عديت شهر و13 يوم من الاعتداءات. اخر 17 يوم هم دول اللي ما حصليش فيهم اي حاجه، ودول ال 17 يوم اللي انا اتعاملت فيهم معامله كويسه. يوم 13/11/2012 ده كان المفروض ان انا هنزل من العنبر بتاعي عشان اروح العنبر المفرج عنهم. جمال الدين الندي مأمور السجن جابني وقال لي مبروك انت هتخرج، ما تجيش هنا تاني، مش عايز اشوفك هنا تاني، انت زي ابني، انت. قلت له شكرا. مره واحده لقيته بيقول لي اقلع هدومك عشان دي اخر حاجه بقى انت هتشوفها، عشان لازم نسيب لك تذكار وانت ماشي. ساب اثر في جسمي وساب اثر في ايدي، وبس. وتاني يوم اترحلت، خلوني 5 ايام رايح من القاهره للجيزه، ومن الجيزه من سين 8 من سجن واحد وادي النطرون لتخشبة الجيزه، من تخشبة الجيزه لتخشبة انت ده كله بتتكلم عن الداخليه في ظل حكم المجلس العسكري وحكم مرسي. بس انا يعني شهر واحد بس اللي انا تم انتهاكي في احداث في معهد المجلس العسكري. وبعد كده انا كنت فاكر ان محمد مرسي لما هيمسك، انا فرحت جدا مع اني ما كنتش منتخب، ما كنتش حابب خالص ان الاخوان تمسك، بس فرحت جدا ان مرسي هيمسك. قلت ده راجل اتسجن في نفس السجن اللي انا كنت فيه، واكيد شاف اللي انا بشوفه، فاكيد هيخرجني، اكيد هيحس بالناس. انا ما شفتش اي حاجه. انت شايف ان الداخليه استقوت اكتر بعد حكم مرسي؟ بعد الداخليه من زمان جدا وهي مش نظيفه، بس بالخصوص اليومين دول بقت اوسخ. انا مش لاقي لفظ، يعني حتى اللفظ ده بذيء، بس انا مش لاقي لفظ اعبر بيه عن سخط الداخليه. او انا اختي اتاخدت، قعدت 3 ايام وبعد كده خرجوها، كانوا بيحققوا معاها عشاني، اخدوا صحابي كتير علشان يعرفوا اخر نشاطاتي. ده امتى الكلام ده حصل؟ وانا مسجون، ودلوقتي بيراقبوني وموبايلي متراقب وعارف كل الكلام ده يعني. بس انا برضو صامت زي ما انا، ومش شايف ان انا مش شايف ان في حاجه ممكن تخليني اخاف منهم، لان انا عندي مبدأ. لو هتقول كلمه دلوقتي للرئيس وبعديه كلمه لوزير الداخليه، هتقول لهم ايه؟ انا عايز اقول لرئيس الجمهوريه، انت ما تنفعش ان انت تبقى رئيس جمهوريه اصلا. يعني انت اخرك قوي تبقى رئيس جمهوريه بيتك مش اكتر. وزير الداخليه ما عندكش وعي سياسي خالص. وزير الداخليه انا احب اقول له ان انت بتموت فينا كل يوم، بتقتل فينا كل يوم، بتحبس فينا، بتموتنا من جوه. لما انت خلاص احنا شفنا كتير واصحابنا كلهم ماتوا، واخواتنا اتقتلوا، واصحابنا اعتقلوا وماتوا، وشفنا حاجات كتير. فاللي انت بتعمله ده يعني حركه ملهاش اي لازمه. احنا زي ما احنا وهنفضل زي ما احنا لحد ما نشوف بالفعل مصر نضيفه. شكرا.